ان شاء الله عن الويننج بتاع الميكانيكال فنتليتور. كنا قلنا قبل كده الالارم والبارامترز اول محاضره خالص، ثم بعد ذلك قلنا الكير بتاع الميكانيكال فنتليشن. الحمد لله يعني الى حد ما الجميع استفاد منها وناس ما شاء الله عليهم يعني خدوها وشرحوها في اماكن تانية وشالوا من على الباوربوينت اسمي وحاجه جميله يعني مش مشكله. النهارده ان شاء الله موضوعنا عن الويننج. هو ويننج مش معنى ان احنا نشيل المريض من الجهاز التنفسي الصناعي على طول، ده مصطلح احنا فاهمينه غلط شويه. كلمه ويننج ده معنى احنا بدأنا نخلي المريض ياخد هو نفسه. يعني لما اخصائي الرعايه يقول يا جماعه احنا عايزين نبدأ نعمل ويننج، معنى احنا عايزين نحط المريض على بارامتر يبدأ هو ياخد نفسه منه. كويس؟ ده اول كونسبت انا عايز اقوله، ان كلمه ويننج مش معناها 100% ان انا اخد المريض واروح شايد انبوبته. هقول لك لا، كلمه ويننج بتبدا من اول ما احنا خلينا المريض ياخد نفس. حطينا المريض خلاص على جهاز تنفس صناعي، والسبب اللي هو موجود اتحل، والدكتور حطه على مود فيه بياخد نفسه. ساعتها بقى بنقدر نقول يا جماعة احنا عايزين نشيل المريض من على الجهاز التنفس الصناعي. ساعتها عندنا 5 كرايتيريا لازم نحققهم. ما تتخضوش من الرقم ان في 5 حاجات لازم نحققهم وهناخد وقت والكلام ده كله ما بياخدش ربع ساعة بالظبط يعني. ايه هم بقى؟ رقم 1 الكلينيكال كرايتيريا. الكلينيكال كرايتيريا ده حاجات موجودة في المريض نفسه، ده رقم 1. رقم 2 الفنتيليشن كرايتيريا، ده حاجات من الجهاز التنفس الصناعي. 3 اكسجينيشن كرايتيريا الاي بي جي. رقم 4 الريسبيراتوري ايفورت كرايتيريا، هنفحص عضلات صدر المريض عامله ازاي. هتقول لي على فكره انت بتلاقي كلام، اقول لك لا مش اي كلام ولا حاجه خالص يعني. اصبر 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 هتاخد كلام حلو. رقم 5 هنشوف الجاز اكستشينج. هتقول لي انت هنعمل فحص الجاز اكستشينج اللي جوه الرئه اللي بين مش عارف الالفولاي والدم والكلام الفاضي وده والهاي اللي احنا كنا بناخده نظري ده هنعمل له فحص. اقول لك للاسف ده اللي انا كنت بتكلم فيه. بقول يا جماعه ويننج بمعناها ان انا اشيل مريض على جهاز تنفس صناعي. عمليه الويننج بتبدا اول ما ابدا احط المريض على مود يقدر ياخد نفسه. تروح انترفيو، مساء الخير مساء النور انا جاي اشتغل عندكم اي سي يو. هقول لك اهلا وسهلا. من ضمن الاسئله اللي لازم يسالوك عليها هو ايه الويننج مود بتاعك. لو انت اخصائي الرعايه بيدسكس معاك بيتناقش معاك يقول لك احنا نفصل المريض الفلاني، هو انت هتحطه على انهي مود؟ كلنا هنقول على سباق. كده هتاخد ميستيك في السؤال ده. ليه؟ السباب ده سبونتونوموس، السباب ده اساسا ده خلاص الفنت مش هيساعد المريض بحاجه. امال لو حضرتك اتسالت عن المود بتاع الويننج هتقول الاس اي ام في. تاني المود بتاع الويننج هو الاس اي ام في، سينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتليتور. لذلك قلنا هي فزوره. طب ليه؟ تعالى معايا كده بص على الرسم. بص يا سيدي، ده الفنت بيديله، الفنت بيديله هوب نزلت لتحت، المريض هو اللي بياخد نفسه. لذلك مكتوب بيشنت تريجر. مش انت يا مريض هتقدر تاخد نفسك؟ اتفضل يا حبيبي خد نفسك. المريض خد نفسه هياخد التايدال فوليوم اللي هو عايزه بالريت اللي هو عايزه. طول ما هو بياخد التايدال فوليوم اللي هو عايزه بالريت اللي هو عايزه الفنت ما بيتدخلش خالص. على فكره ده من محاسن ومن مساوئ الاس اي ام في. تقول لي محاسن؟ واحده جارتنا. اقول لك لا ده بتاعت الاس اي ام في. طب محاسن ليه؟ اقول لك ان بيخلي المريض يقدر ياخد نفسه فيحسن عضلات الرئه فما تنشفش وتفضل شغال، ده رقم 1. طب مساوئ ليه؟ اقول لك من مساوئه ان المريض ممكن ياخد تايدال فوليوم قليل فما تبقاش سفشنت للمريض، فالمريض يكون نفسه تعبان. ده من مساوئ الاس اي ام في. طيب يبقى ده اول بارتيشن معانا يا جماعه. المود بتاع الويننج هو الاس اي ام في. واحد يقول لك ليه؟ اقول لحضرتك عشان هو بيسمح المريض انه ياخد نفس. اقول لك ما كل المودات ما عدا السباب بتخلي المريض ياخد نفس. اقول لك لا دي بيخلي المريض ياخد دوره تنفسيه كامله. قدر يكملها هيقول له كملها مش هيتدخل، ما قدرش هو هيساعده. ده رقم 1. رقم 2
احنا قلنا من ضمن الكرايتيريا كلينيكال اوكسجينيشن فنتيليشن ريسبيراتوري ايفورت وجاز اكسشينج. رقم واحد الكلينيكال كرايتيريا، ركزوا بقى معانا عشان ده الكلام المهم، ان احنا بنفصل عليه المرضى وفي الاخر بنعمل فيه حاجات غلط فانتهي بالمرضى واحنا واقفين تاني. رقم واحد الكوزس في الكلينيكال كرايتيريا. ليه؟ احنا شغالين في اي سي يو كويس، دخلنا مريض ريسبيراتوري فيلير تايب 2، يعني السي 2 عالي، البي 2 قليل، والبي اتش اسيدوز. الدكتور قال لك بص يا باشا احنا المريض ريسبيراتوري فيلير بدي سي ال وبتاع نحط على جهاز تنفس صناعي. حلو، حطيناه وتمام. يوم واثنين ثالث لقينا البي اتش بتاعته ظبطت. الدكتور يقول لك ايه؟ طب ما نحاول نفصله عشان خلاص السبب ريزولفينج. ده الكورس ان هو السبب اللي انا حاطط المريض على جهاز تنفس عشانه اتحل، بس انا قلت كلمه والكلمه ده انا مسؤول عنها اللي هي ريفيرسبل كوز. يعني ايه ريفيرسبل كوز؟ سبب يمكن حله. هتقول لي انت عمال تمسك ريفيرسبل كوز، هقول لك ليه. هقول لك ركز معايا كده في الدوره التنفسيه. في عندنا هنا ورا في المخ في البرين ستيم في المضله اوبليجيناتا ريسبيراتوري سنتر. الريسبيراتوري سنتر بيشتغل اما السي 2 يعلى، بيروح مطلع اشاره عصبيه ماشيه عند سي 3 وسي 4 وسي 5 بواحد اسمه فرينك نيرف، رايت فرينك نيرف وليفت فرينك نيرف، بيروح جاي ماشيين من قدام اللنج والشيست كده اهو واصلين عند الدايفرام. لما تيجي تاخد نفس بيروح عاملين امبلس للدايفرام نازل لتحت عامل نيجاتيف بريشر في الرئه انت واخد نفس. لو حضرتك جالك برين ستيم ديس بعد الشر عمل كاتنج في الفرينك نيرف. رقم 3 سباينال كورد انجري. هتقول لي الحاجات دي ريفرسبل؟ اقول لك لا، الحاجات دي مش ريفرسبل، فالمريض نوت وينبل، المريض مش هيتفك من جهاز التنفس الصناعي. عشان كده المرضى اللي بيكون عندهم الكلام ده بيضلوا 14 يوم على اندوتراكيال تيوب، بعد كده يتفتح له تراكيوستومي ويفضل على الفنتليتور طول عمره. رقم واحد الكوزز اتحلت بس تكون ريفرسبل كوز. رقم 2 كف، المريض يقدر يكح. هتقول لي يقدر يكح؟ اقول لك للاسف. طب يقدر يكح ليه؟ ما لو ما كحش حضرتك البلغم اللي في صدره هيتكون وابدا اسكشن له تاني واخش في وسط الاكوارد نيمونيا تاني وتيابه تاني عشان زي ما احنا بنقول في المستشفى ننضف له صدره، فالمريض يكون قادر يكح. رقم 3 المريض يكون كارديو فاسكولار ستابيليتي. يعني ايه؟ يعني القلب بتاعه شغال كويس. هتقول لي ازاي؟ اقول لك ما هوش شبط، ما هوش تاكي كاردي، ما هوش هايبوثيرمي، ممكن يكون هايبر سيرميا مش مشكله. الهارت ريت بتاع المريض مقبول من 120 ل 140، اكتر من كده ما تفكوش. ده رقم واحد. رقم 2 ضغط المريض مقبول من 100 على 60 لحد 140، ضغط زياده مفيش مشكله، ضغط قليل ما تفكوش. واضح؟ ده الكارديو فاسكولار. رقم 4 النيرو ماسكولار هنقولها بعد كده، بس منها ان المريض يكح فيبدا يحرك رئته. رقم 5 هيموجلوبين ليفل. ما لو المريض انيميك يا جماعه ما تقوليش احنا هنفك مريض هيموجلوبينه 5 وعايزين نفك. طب هتقول لي ليه؟ هقول لك ما الهيموجلوبين هو اللي بيشيل اكسجين، فدلوقتي عايزين المريض يكون ديبند على نفسه، المريض يعتمد على نفسه هو. فاما انا افك هو انيميك فمعنى ذلك ان هو ما فيش اكسجين اساسا هيوصل للخلايا عشان ما فيش هيموجلوبين كويس، فساعتها مش هتخسر حاجه اما تعوض له دم وتعمل فول اب سي بي سي وتتاكد ان ما فيش سورس اوف بليدنج، ما فيش هايبوفليميا، بقى كده تفك مش هيحصل اي حاجه. ده رقم واحد. يبقى الكلينيكال كرايتيريا عندنا الكوز يكون ريفرسبل كوز ويتفك، عندنا الكف المريض يقدر يكح، الكارديو فاسكولار يكون المريض جهاز القلب والرعايه الدمويه بتاعه كويس ومفيش مشاكل، النيورو ماسكولار قلنا لها دلوقتي. رقم 5 الهيموجلوبين ليفل. ده اول كرايتيريا معانا. تاني كرايتيريا هروح على جهاز تنفس صناعي. انا الاول فحصت المريض وعرفت الاسباب دي كده كلها تمام في الكلينيكال، هروح بقى على جهاز تنفس صناعي. اما يجي نفس المريض والدكتور يقول لك ده احنا هنحط على سبونتونوس يا حماده، احنا مفيش عندنا حاجه في الميكانيكال فنتريشن اسمها سبونتونوس قوي، احنا اسمها اس بي تي. يعني ايه؟ اس يعني سبونتونوس، بي بريسنج، تي تريال، محاوله التنفس التلقائي. يعني ان المريض هو اللي ياخد نفسه كويس. تروح لانترفيو نفس الانترفيو مع نفس الشخص يقول لك يا حماده، هتقول له نعم، هو احنا لينا كام اس بي تي في اليوم؟ هتقول له واحده. يعني ايه؟ انت دلوقتي حطيت المريض على سبونتونوس، هقول لك ازاي دلوقتي. فيلت سبونتونوس المريض ما استحملش، تيجي بالليل تروح حطه تاني يقول لك لا، هو انت ليك في اليوم مره واحده. ده رقم واحد.
كلمه اس بي تي تشمل اثنين، يا اما تحط المريض على سباب او بي اس في. البي اس في في كلام، فقالوا يا جماعه احنا نخلي الاس بي تي بتاعنا سبونتينوس بريسنج ترايل على سباب. هتحل لمده كام؟ هتروح جايب المريض حط على سباب، مود السباب على الفنت لمده من نص لساعه، يعني من 30 ل 60 دقيقه. حلو. وتشوف الريسبونس بتاعت المريض وتحط له بريشر سبورت 5 ل 8. بريشر سبورت اللي هو بيزق الهواء يا اولاد، ان هو بتزق كده الهواء عشان يخش جوه يوفر كام الريزيست بتاعت الستيركيو بتاعت الفنت، اسمه بريشر سبورت. وانت بتزق الهواء حط له بريشر سبورت قليل، ان المريض هو اللي يفورس الهواء، ان هو اللي يقدر يطلع نفس قوي من صدره فيعدي او اوفر كام الريزيست ويخش جوه الرئه. كويس؟ ده رقم واحد. رقم اتنين قال لك مش المريض هياخد نفس من على الفنت، شوف التايدال فوليوم بتاعه كام. احنا قلنا التايدال فوليوم الطبيعي لو انا اللي هحط المريض على جهاز تنفس صناعي كان من 6 ل 8، افتكروا كده كنا بنحط 7 صح كده؟ كنا بنقول في محاضره البرامج. هنا احنا عشان المريض يكون كويس ويقدر نفصله يكون هو واخد لوحده اقل حاجه 5 مللي لكل كيلو جرام، يعني هو وزنه 70. 5 7 35. الفنت يكون مديك ان المريض ده بياخد يا جماعه تايدال فوليوم 350 اقل حاجه، بس ده لوحده. نقول تاني احنا حطينا المريض على سباق بريجر سبورت 8 فما اقل، وبنشوف لقينا التايدال فوليوم بتاعه 5 مللي الكيلو كيلو جرام اللي هو 350 مللي. بعد كده انا قلت لكم في اول محاضره كلمه مينت فوليوم حاصل ضرب التايدال فوليوم في الريسبيراتوري ريت. اما لو المريض بتاعك بياخد تايدال فوليوم 5 مللي والريسبيراتوري بتاعه اقل من 20، المينت فوليوم بتاعك هيطلع 10. هيطلع 10 لتر بير مينت. مش مهم الموضوع ده، اهم حاجه ان هو ياخد تايدال فوليوم 5 مللي فما اكثر. طب هتقول لي انت ماسك في التايدال فوليوم ليه؟ اقول لحضرتك ما المريض طول ما بياخد تايدال فوليوم كويس معنى ذلك ان هو مش بينهك، ده اولا. ثانيا عضلات الرئه بتاعته بدات تتنفس كويس فتعمل نيجاتيف بريشر جوه فتاخد هواء كويس. احنا مش عايزين ياخد اكتر من كده، مش مشكله. احنا بعد كده بعد ما تفصل هنديله برونكو ديليتور ونعمل له سكشن وجلسات وهنظبطه، بس اهم حاجه هو يساعد معايا على الفيلم. رقم 4 البيب. لو احنا في بيب على السباب هيكون 5، وامسك على كلمة 5. ما تقوليش همسك على كلمة 5 ليه؟ كل حاجة هتربط بعضها. رقم 5 الاف اي او 2. لو المريض محطوط على سباب او سبونتونوس بريسنج تريال بحط له الات، بحط له بريشر سبورت 8، بيب 5، اف اي او 2 40%. 40% يا ابو حميد؟ اقول لك اه. 40% بس؟ هقول لك اه. اشمعنى 40%؟ علشان اما انت تيجي تفصل المريض كويس محتاجين جاز اكسشينج كويس. عشان نوصل للتارجت بتاعنا في الجاز اكسشينج محتاجين الاف اي 2 يكون 40%، لا اكثر ولا اقل. اقل ماشي بس هتبقى قليله على المريض، اكثر بلاش. ما احنا محتاجين اف اي 2 40%. الساتوريشن بتاع المريض طبعا لا نخفى عليك اسرا ان احنا محتاجينه اقل حاجه فوق ال 90. هتقول لي فوق ال 90 انا مش فوق ال 95، هقول لك لا يا عم 91 زي العسل. مريض لسه مفصول من جهاز التنفس الصناعي الساتوريشن بتاعه 91، او احنا بنفصله وحطيناه على الاس بي تي على بريشر سبورت 8 بيب 5 اف اي 2 40 وجاب معاه ساتوريشن 92 او 91، عسل زي الفل، مش عايزين حاجه تاني. اخر حاجه معانا ان البي اتش في الاي بي جي تكون اكتر من 7 و3، يعني 7 35 7 38 في الحدود دي كده، بحيث ان هي ما تكونش اسيدوتيك. ليه؟ عشان ما تدخلناش في سكه الريسبيراتوري فيلير تاني. لحد هنا في مشكله في الفنتليشن؟ اي سؤال يا شباب؟ احنا قلنا كده الكلينيكال، شفنا الاسباب بتاعه احنا تيبنا لها وحليناها. المريض كارديو فاسكولار كويس، نيورو ماسكولار كويس. رقم 3 نسينا نقول الجلاسكو كوما سكيل بتاعه. المريض لو يتفصل اقل حاجه الجلاسكو بتاعه يكون 9. في قاعده في الطب بتقول بيلو 8 ري انتيوبيت، يعني المريض جلاسكو بتاعه 8 فما اقل تيبه. لو احنا بنفصله جلاسكو بتاعه 9 حلو افصله، 8 وانت نازل ما تفصلوش. ده اول حاجه. تاني حاجه في الفنتليشن قلنا اللي احنا هنحطه على سبونتونوس بريسنج ترايل سباب، هنحطه على بيب 5 ياخد تايدال فوليوم اقل حاجه 5 مللي لكل كيلو جرام، تحط على الاف اي 2 40%، يجيب ساتيوريشن اقل حاجه 90، والبي اتش بتاعته 7 اكتر من 7 و3 من 10 7 4 7 5 لا تزيد عن ذلك عشان ما نخشش في الكالوزيس وينهج مننا. ده رقم 1.
قلنا كده كلينيكال الفنتليشن. رقم 3 الاوكسجينيشن. يعني ايه؟ حضرتك هتجيب ورقه الاي بي جي وتبص فيها. حضرتك محتاجك تطلع منها ان السي او 2 بتاعك يكون لا يزيد عن 45، ولو هو 40 يبقى عز الطلب كويس، بس ما يزيدش عن 45. تاني حاجه البي اي او 2 تكون من 60 ل 80. هتقول لي هو ايه البي او 2 اصلا؟ بص، حضرتك خدت نفس ودخلته جوه الرئه، دخل جوه الحويصلات عملت جاز اكسشينج، طلعته للدم اللي حواليها، راح الاوعيه الدمويه. الدم اول ما يبقى اوكسجينيتد ويدوب ده البي اي او 2، ان هو ضغط الدم او ضغط الاكسجين الزائب في الدم الشريان اللي هو خلاص حصل جاز اكسشينج والفلايت ملت اكسجين، تبدا تضخها في الدم اللي حواليها. الدم اللي دمه مرمي في كل حته ده وفيه اكسجين ده البي اي او 2. احنا عارفين ان الهيموجلوبين بيشيل 4 ذرات اكسجين، كل ملي من الهيموجلوبين تشيل 1.3 ملي جرام اوف هيموجلوبين او 1.3 جرام اوف هيموجلوبين. كل ذره هيموجلوبين بتشيل 4 اكسجين. فحضرتك الدم بقى مليان اكسجينيتد بلاد، الهيموجلوبين هيمسك في الاكسجين عشان ينقله الخلايا. كميه بقى الهيموجلوبين اللي مسك ده ايه في الاكسجين ده الاس اي 2. لذلك بنحب على طول نفرق بين البي اي او 2 والاس اي او 2، ان البي او 2 ده الاكسجين بعد ما دف الدم بقى سايح كده في كل حته، اما الاس اي او 2 لا، الاكسجين بعد ما مسك في الهيموجلوبين، بقى الاس اي او 2. المهم احنا محتاجين البي او 2 بتاعنا يكون من 60 ل 80. البي اي او 2 الطبيعي بتاعه من 80 الى 100. من 80 الى 70 ده اسمها مايلد هايبوكسي، من 70 ل 60 مودريت هايبوكسي، من 60 فما اقل ده سيفير هايبوكسيا، وده كده ريسبيراتوري فيلير تايب 1. احنا عايزينه من 60 ل 80، عايزينه 70. زاد ل 80 كان به، 75 وهكذا كان به اكسبت، بس ما يقلش عن 60. لو قل عن 60 ما تشيلش. كاتب انا في ريليشن بين البيب والبي اي او 2 والاف اي 2. اي حد هيقول لي ريليشن ايه؟ طب ما هو خلاص، ما احنا قلنا هنحط المريض على كذا عشان يجيب ساتوريشن كذا والبي او 2 بتاعه كذا وخلاص. اقول لك لا، مش كده. بص، مش احنا حطينا المريض على سباب، على سبونتونوس بريسنج ترايل لمده نص ساعه، وحطيناه على اف اي 40% بيب 5 عشان يجيب بي او 2 كويس. عملوا بقى هنا قاعده، قالوا يا جماعه لو انت حاطط المريض على اف اي 40% وحط على بيب 5 الى 8 لازم يجيب بي اي او 2 اقل حاجه 60%. بل في كتب بتقول ان ممكن يوصل ل 100%. عرفت بقى انا ليه كاتب ريليشن؟ عشان طول ما انا حاطط بيب 5 ل 8 واف اي 40% لازم البي اي او 2 ده اهي يكون كويس، اقل حاجه 60، بل ممكن توصل ل 100%. لذلك لو الثلاث عناصر دول مش متجمعين مع بعض هتعمل لك فيلر اوف ويننج ومش هتعرف تفك المريض، تسيبه زي ما هو متضايق. لحد هنا في سؤال يا شباب؟ اللي عنده سؤال يتفضل يفتح المايك ويقوله عشان بس ما تتلخبطوش، هو الموضوع كبير شويه بس سهل والله. واحدة واحدة يا أبو رضا عشان الأمور كبيرة فعلا، واحدة واحدة. من المتحدث؟ أبو عاطف، أحمد عاطف. أحمد عاطف، منورنا السينيور بتاعي. حبيبي أبو رضا، حبيبي يا دكتورة، حبيبي. واحدة واحدة والنبي يا رضا عشان بنكتب وراك. ها طيب أنت إيه اللي ملخبطك يا مستر عاطف وأنا أقول لك عليه تاني؟ لا مش لا، يعني واحدة واحدة والأمور تمام، بس إيه الريتم؟ إيه قد الريتم شوية. حاضر ماشي يا أبو رضا. ماشي حبيبي لطيف. رابع حاجة بقى ده الصعب، ده اللي محتاج بقى لو جنبك ورقة وقلم تكتبه. هتقول لي تكتبه ليه؟ هقول لك عشان ده مش حدش هيقوله لك ومحدش عارفه اساسا. يعني هو هقول لكم زتونة البحث انك تجيب الكلام من كتب، مش تجيبه من واحد مثلا ممكن احمد يعني اللي هيستمع له واثق فيه باعتباره راجل اكاديمي فبيجيب الكتب، غيري بقى ممكن يكون سمعها في فيديو فقالها. انما احنا بنقول لك الكلام ده بيكون مكتوب في كتب. لو حد منكم محتاج كتاب فصل كتاب الويننج يبعت لي على الجروب وانا ابعت له الكتاب بتاع الويننج نفسه، بس ده كتاب معقد شويه. المهم قالوا يا جماعه
عشان تفصل المريض لازم الجاز اكستشينج بتاعته تكون كويس. جاز اكستشينج، هو احنا خلاص وصلت بينا الحال، وصلت بينا قله الادب ان انا اخش جوه الالفولاي واشوف الجاز اكستشينج. على فكره الجاز اكستشينج نوعين، ادام معلومه بمعلومه، في اكسترنال جاز اكستشينج وانترنال جاز اكستشينج. الاكسترنال جاز اكستشينج ده اللي بيتم بين الالفولاي والبلاد سبلاي اللي حواليه. كويس؟ البلاد سبلاي خدت الدم محمل بالاكسجين ورحب بالخلايا عشان تعمل بينها تبادل، ده انترنال جاز اكستشينج. يبقى الجاز اكستشينج نوعين، اكسترنال ده اللي من الالفولاي وبلاد سبلاي اللي حواليها الكابيلاري، ده اكسترنال. بلاد سبلاي خدت الدم مؤكسد وبدات تروح خلاص للاوعاد للخلايا علشان تعمل عمليه تبادل غازات بين الخليه والدم، ده اسمها انترنال جاز اكستشينج. كويس؟ كويس. قالوا يا جماعه لازم يكون الجاز اكستشينج بتاعت المريض تكون كويس. طب احنا هنعرف الجاز اكستشينج ازاي؟ قالوا احنا في عندنا معادله اسمها البي اي او 2 على الاف اي او 2 اللي هو بيسموها البي اف ريشيو. اسمها ايه؟ بي اف ريشيو. محتاج من حضرتك تعرف الرقمين. تعرف لنا انت المريض جاب بي اي او 2 كام اللي انا لسه كنت بتكلم فيها، وانا مديله اف اي او 2 كام. طب ليه؟ علشان عايز اوصل بالمريض ان يكون في جسمه اكبر كميه اكسجين باقل اف اي او 2، ان هو المريض نفسه يقدر ياخد اكسجين باقل كميه انا بديها له. الرئه بتاعت المريض بتكتفي باقل كميه اكسجين وبيقدر يعمل بيها الجاز اكستشينج انترنال واكسترنال. تاني، انا عايز اعرف الجاز اكستشينج بتاعت المريض وظروفها، هل هي كويسه ولا لا؟ فانا بعمل حاجه اسمها بي اف ريشيو، بشوف بي 2 اللي هو ضغط الدم الشرياني كام، اللي هو بعد ما عمليه تبادل الغازات تمت والالفولاي طلقت الاكسجين اللي فيها في الدم وبقى سايح في كل حته في الدم الشرياني كام، واشوف الاف اي 2 بتاع المريض كام، انا مدي من الفين نسبه اكسجين كام. هو يعني ايه اصلا اف اي 2؟ وليه اساسا الفنت فيه وصلتين، وصله اكسجين وصله هواء؟ المفروض انا بدي المريض هواء، بدي المريض ايه؟ هواء، اير وليس اكسجين، بس بكون عامل نسبه من الاير دي اكسجين، ده الاف اي 2. بمعنى انا مدي المريض اف اي 2 50%، معنى ذلك ان الهواء اللي داخل المريض نص اكسجين. هتقول لي ما النص الثاني ايه يا عم انت؟ بقول لك مش الهواء الجوي، احنا بناخد فيه اكسجين ونيتروجين وثاني اكسيد الكربون، صح؟ ما احنا لازم ندي المريض هواء ونكيف الرئه على بيئه زيها زي الهواء الخارجي بالظبط، فبندي له هواء كامل وبنتحكم في نسبه الاكسجين من الاف اي 2. لذلك الدكتور يخش لا المريض هيبوكسي على 80، يا عم زود الاف اي 2 شويه، خلي ايدك بحبوحه كده يا ابني، زود ما يهمكش، تزود مثلا اف اي 2 100%، كده انت كل الهواء اللي انت موصله للمريض 100%، وده غلط. سمعتوا عن الاكسجين توكسيستي ان هو جسمه يتملي اكسجين من غير باقي الغازات، فلذلك لما يكون الاف اي 2 100% ما نسيبوش كتير، بنحاول ننزله. تلاقي الاخصائي اللي معاك قاعد بص على اعصابه، الساتوريشن بتاعه ظبط يروح منزله حتى لو 95. المهم عندنا حاجه اسمها بي اف ريشيو، نسبه الهواء او ضغط الهواء الزائف في الشريان الى كميه الهواء المعطاه من الفنت، حاجه اسمها بي اف ريشيو. ده انا ممكن نحسبها كطبيعي. طبيعي؟ هو انا باخد اف اي 2؟ اقول لك للاسف، ما انت بتاخد نفس، مش في اف اي 2 اكسجين 21%، يبقى ده انت بتاخد اف اي 2 يا جميل. المفروض ان البي اف بتاعتك انا وانت وفلان وفلان وعلان وفلان وفلان تكون من 300 ل 500. تكون من كام؟ من 300 ل 500، الا 400 نهايه. ده بتاعت انا وانت، بتاعت انا ومستر عاطف السينيور بتاعي، اللي هو احنا ماشيين في الشارع كده، اف اي 2 خدت 21% والبي او 2 بتاعنا مثلا 95% او 80%، احسبها تطلع لي من 300 ل 500. طب لو انت رحت في انترفيو حب يتنطط عليك وقال لك هو البي اف بتاعت مريض الارض كام؟ هتقول له بتاعته 300 وما تقولوش ليه. كويس؟ انما احنا كمريض هنفصله، عايزين بي اف ريشيو 200 فما اكثر. كام؟ 200 فما اكثر. طب اشمعنى 200؟ عارف ليه؟ مش انا قلت لك ان احنا عايزين البي او 2 ده من 60 ل 80؟ هنعتبر ان هي 80. ثانيه واحده، ادي بي اي او 2 80،
على احنا قلنا اقل اف اي 2 كام؟ 40%. 40% بقت كام؟ بقت 200 بالظبط. لذلك الارقام احنا لازم نحفظها، لازم نكون عارفين ان البي او 2 بتاعنا يكون من 60 ل 80، ويا سلام لو وصلنا 80. الاف اي او 2 يكون 40%، لو قسمت 80 على 40% يديك 200. يبقى الويننج بي اف ريشيو يكون 200. تمام؟ ها لحد هنا تمام؟ يا شباب تمام؟ تمام. الصمت يعني الفهمان. الجديد لو بقى سمحت يا دكتور احمد بس. اتفضل.